مرحبا، معك نهاية فاضل. أنا من دبعان. نتمنى من كل الأمهات والبيات ما يقطعوا الأمل. عندها 51 سنة وملامح كبر السن باينة على وشها، وعملت المستحيل علشان تجيب بيبي ينور حياتها، وبعد 10 سنين من المحاولات ربنا رزقها بأجمل بنوتة في العالم وعوض صبرها خير. حكاية السيدة نهاية فاضل اللي قلبت السوشيال ميديا بصور حملها وولادتها. يا ترى ايه اللي حصل؟ وليه الناس وصفوا حالتها بمعجزة ربانية ومفاجأة عن حياتها الشخصية؟ كل ده وأكتر هنعرفه في الفيديو ده. كانت بتدعي ليل نهار ربنا يستجيب لدعواتها ويرزقها بالذرية الصالحة، وما فقدتش الأمل أبدا، وفضلت تلح على ربنا كتير لحد ما استجاب. كلامنا هنا عن المعجزة الربانية اللي حصلت لسيدة اسمها نهاية فاضل وعندها 51 سنة، وجابت بيبي زي القمر وسمتها رقية. الحكاية بدأت بأنها اتجوزت متأخر في الأربعينات من عمرها، وده طبعا لحد ما لقت شريك العمر واختارته وفضلته عن العالم كله، وعملت المستحيل علشان تجيب ولد أو بنت وتحقق حلم الأمومة. لكن القدر كان ليه كلمته، وفضلوا أكتر من 10 سنين، وبعد محاولات كتير عند دكاترة كتير وحقن مجهري وكل حاجة تتوقعوها عملوها علشان يخلفوا، لحد ما ربنا كرمها وحملت، وكانت مفاجأة حلوة قوي ليها، وده بعد صبر ودعوات سنين وسنين ربنا جبر بخاطرها. وطلعت وأكدت الكلام ده خلال مقطع فيديو ليها واللي قالت فيه بالنص: حاولنا أنا وزوجي كتير ورحنا للدكاترة والمستشفيات وكله بيقول مفيش أمل، لكن كان عندي ثقة في الله بأنه هيجبر خاطري ويكون عيني، وما قطعتش الأمل حتى لو للحظة لحد ما ربنا كرمني بيها. وادت نصيحة لكل ست عندها مشكلة في الخلفة وبقالها سنين بتحاول هي وجوزها إنهم ما يفقدوش الأمل، وإن هيجي يوم وربنا يستجيب فيه دعواتكم ويرزقكم بالذرية الصالحة. وظهرت نهاية بشكل شبه الملايكة هي وبنتها، وإن مهما كان سنك أنت في عز شبابك. والست طلعت من لبنان ونزلت بوست شكرت فيه الدكتور بتاعها اللي وقف جنبها سنين وسنين لحد ما حقق ليها أكتر حلم كان نفسها فيه وهو الأمومة. ظهرت في مقطع فيديو هي وزوجها وشايلين رقية، وكانوا طايرين من الفرحة، ولابسة فستان بينك في بينك، وعامله الديكور كله نفس الوان السالوبيت لبنتها. ما هي من حقها تدلعها، دي جايه بعد صبر سنين كتير قوي. وتحسها في الفيديوهات والصور استعادت شبابها مع بنتها، وظهرت الطاقه والروح الايجابيه في الصور بتاعتها، وانها قد ايه فرحانه بيها وانها عوض ربنا ليها. وهنا الفيديو انتشر بسرعه البرق واستحاله من الحيره والجدل الكبير، وفي اللي ما صدقش القصه تماما لحد ما هي نزلت بنفسها. وانقسم المتابعين لفريقين، فريق افتكر انها جده البنوته مش مامتها لان باين عليها علامات العجز، وفي اللي شايف ان لو هي الام كده يبقى غلط على صحتها لان الولاده في السن ده بتسبب مشاكل صحيه كتير. وكان في حاله دعم كبير قوي لنهايه، زي اللي قال لها: انا عندي 40 سنه وكنت فقدت الامل ان ربنا يرزقني بالذريه الصالحه، لكن انت رجعت الامل ليا وهرجع احاول تاني علشان ربنا يكرمني زي ما رزقك. وفي اللي قال لها: انت سترونج وجميله قوي. نهايه ست قويه جدا قدرت تمر بمراحل كتير صعبه لحد ما حققت حلمها وجابت احلى بنوته للعالم كله، وادت امل لستات كتير كانوا بداوا يفقدوا صبرهم بانهم ممكن يجيبوا بيبي. يا ترى ايه رأيك في القصة دي؟ وهل فعلا توقعت انها مامة البيبي ولا لا؟ شاركونا في التعليقات.